المواد اللي موجودة فيه حتعمل على عملية تخفيف مباشر لحالات القحة، حالات الآلام الصدرية اللي بتتبع مع الإنفلونزا، وانسداد الحلق، والصوت اللي بيكون في بحة ومش قادرين نحكي. في هاي الحالة إذا شربنا الزعتر أو استنشقنا الزعتر أو دهنا في زيت الزعتر على منطقة الرقبة، على منطقة الصدر، أو استنشقنا دهنا بس شوية زيت في منطقة الجيوب الأنفية، منطقة الفم هون، هذا حيوقف السعال وحيخفف من حدته. وأهم من كل هذا إنه كويس للبلغم والالتهابات اللي بتصير في الرئة. الالتهابات هذه لما تكون موجودة والانفكشن والبكتيريا، بيكون البلغم لونه على خضار مش أصفر فاتح زي اللون الطبيعي. وهون بيجي الزعتر. ليش بدي أحكي لكم عن الزعتر؟ يوم من الأيام كنت مزكم ومرشح وما في عندي صوت أحكي من كثر ما كنت الجيوب الأنفية مسكرة عندي، وكان في عندي محاضرة. فطلعت من مدينة طول كرم في الضفة الغربية على أساس أتوجه لنابلس. من مدينة طول كرم لنابلس في عندنا تقريبا 20 دقيقة في سواقة بالسيارة. فطلعت مواصلات في تاكسي بتسع 4 أشخاص مرسيدس، وكانت الدنيا شتوية، فكان الكزاز تاع السيارة مسكر مغلق وفي تدفئة في السيارة. وكانت حجة من هالحجات طلعت من طول كرم ومعها سلة فيها زعتر بري، لأنه بشهر 2 3 بيطلع الزعتر. يعني بتكون عملية الفلاحين وبيطلعوا على الجبال وبلقطوه عشان يروحوا على نابلس ويبيعوه في المدينة. المهم سلة زعتر من الزعتر الأصلي الجبلي والروائح قوية فيه. والسلة الثانية الشومر أو الثمر. نبات الشومر نبات زي بنمو مع الزعتر والشومر اصحاب، وبنمو في نفس المناطق الجبليه اللي بنمو مع بعض، وبتغذوا على الندى وعلى الهواء الجيد. يعني هذه الاعشاب هي الاعشاب الطبيه اللي بنحكي عنها. فالشومر والزعتر مجرد انها الحجه كانت بالسياره 20 دقيقه لحد ما وصلنا نابلس، واحنا قاعدين بالسياره يعني قاعدين تبخيري، قاعدين طول الوقت كل اللي في السيارة يستنشقوا شو؟ روائح النعنع وروائح الزعتر وروائح الشومر ورطوبة والهواء والبخار اللي بيطلع من اللي بتنفسه. جابت نتيجة كويسة. وصلت نابلس، الحلق كان نوعا ما كويس، يعني بقدر احكي، بقدر اروح اعطي المحاضرة بدون اي مشاكل. ارتحت من ناحية وجع الراس اللي بصاحب الاحتقانات الجيوب الانفية، المناخير فتحت، شعرت في ارتياح من وراء 2 3 من الزعتر اللي موجود مع هالحجة. فهذه وسيلة كويسة انكم تستخدموها. تشربوا 3 كاسات زعتر في اليوم، بتحطوا عليه ليمون، بتحطوا عليه عسل، وبتشربوه يوم يومين، يوجد نتيجة كويسة معكم. زيت الزعتر حكينا عنه مرة قديش هو قوي في التهاب الأعصاب الطرفية كوضعه خارجيا، وعمل المساج فيه على منطقة امتداد العصب. مثلا إذا عندي مشاكل في العصب الوركي، في هالحالة بدهن على امتداد الفخذ من الخلف والإجر من الخلف اللي أوصل فيها الزيوت للعصب الوركي. هلا زيت الزعتر ليش قوي بالنسبة للأعصاب؟ أول شيء زيت الزعتر المغنيسيوم اللي فيه عالي، بعدين في الزنك فيه عالي بشكل أكبر كمان. بعدين الزعتر فيتامين B1 ثيامين، وفيتامين B3 وفيتامين B6. هاي فيتامينات قوية في تنشيط الخلية العصبية وتنشيط التوصيلات العصبية. يعني بتحفز الخلية العصبية والعصب انه يعمل ويوصل بشكل سريع
توصيلات الآلام والوجع والخضران اللي هو ناتج عن ضعف العصب. فزيت الزعتر بقوي العصب وبنشطه، يعني من أفضل الزيوت تحفيزا كدهنا وعمل مساج على منطقة العصب. أي عصب بدكم إياه، بدكم الميديان نيرف اللي في النفق الرسغي، بدهن إذا في المنطقة هذه كلها، منطقة الإيد في الجهة هاي مش في الجهة الثانية. إذا صار في عندي مشكلة وآلام في الكوع وصارت الآلام تنزل على الجهة الخارجية للإيد، إذا هذا عندي عصب ثاني في هالحالة، في عندي الراديال نيرف اللي هو عصب بيجي من المنطقة اللي على الجنب هيك وبيغذي المنطقة العلوية، فلازم أعمل مساج وأركز على المنطقة هذه، الميديان نيرف على المنطقة هذه. وفي عندنا ظل عصب ثالث في الإيد اللي هو الأولنر نيرف اللي هو بيغذي هذا الإصبع الصغير، هذا بينتقل من الجنب وبخرج من المنطقة أسفل الفقرات الرقبة، الفقرة السابعة والفقرة الصدرية الأولى، يعني آخر فقرات منطقة الرقبة بخرج منها الأولنر نيرف اللي بيغذي الإصبع الصغير هذا. فهذا بالنسبة للزعتر كمضاد للهستامين، مضاد للحساسية، مضاد للرشح، مضاد للسعلة، مضاد بخفف الحرارة وبيحسن من وجع الراس. وقديش هو كمان كان فعال كزيت زعتر ندهن في الأعصاب، المناطق العصبية لتنشيط الأعصاب الفرعية. وبالنسبة للدماغ، إذا بدنا خلينا نكمل عن الزعتر. بالنسبة للدماغ، الزعتر بحفز الغدة النخامية، الزعتر بنشط منطقة الفرونتال لوب، منطقة التركيز ومنطقة الناصية، هذه المنطقة الأمامية من الدماغ، هذه منطقة القرارات الصائبة والسيطرة على كل الجسم من هاي المنطقة. وفي المنطقة الثانية اللي بيشتغل عليها الزعتر منطقة الأميجدولا في الدماغ، في وسط الدماغ. منطقة الأميجدولا هي منطقة الخوف ومنطقة الشعور بالخوف. هذه منطقة الأميجدولا التوصيلات العصبية لإلها، للعضلات، للأعضاء المختلفة، للقلب، سريعة جدا بضعف سرعة الأعصاب الثانية. إذا الفرونتال لوب مثلا منطقة الناصية بدها تعطي أوامر لعضلات الرجلين إنها تبلش تشتغل وتمشي، سرعة التوصيلات من منطقة الفرونتال أقل بالنص من سرعة التوصيلات في منطقة الخوف ومنطقة الأميجدولا. عشان هيك الخوف طوالي بعطي نتيجة سريعة. إذا خفنا في ناس بيقدروش يسيطروا على حالهم، سواء في العياط، سواء في البكاء، سواء تصير في صدمة، سواء تشنجات عضلية قوية، سواء يصير في عنا حالة من الواقفين وصدمة ومش عارفين شو نسوي، لا قادرين نمشي ولا قادرين نرجع. فلقيوا انه الزعتر بيساعد على توقيف الأميجدولا. توقيفها يعني بخليناش نشعر في الخوف، بخليناش نشعر في القلق، بخليناش نشعر في اشي اسمه مثلا خطر او شيء قدامنا. بعطينا فقط خيار واحد، اذا الأميجدولا هاي منطقة الخوف راحت من الدماغ، يعني بطل يكون إلها تأثير، بصير في عنا حالتين، يا اما موت او حالة انه عملنا شيء وما تجاوزنا مرحلة الخوف وصار حالة طبعا حادث ومتنا بس. والوضع الثاني إذا